لأول مرة بتاريخ لبنان وعمدى 3 أيام من 23 ل 25 شباط، الاتحاد اللبناني للتزلج بيستضيف بطولة آسيا للرجال والسيدات وبمشاركة أكثر من 10 دول. LBCI بتواكب هالحدث النوعي بالشرق الأوسط بالرياضة الشتوية مع الافتتاح الرسمي الأربعاء 23 الشهر 3 بعد الظهر مباشرة على LBCI.